السلام عليكم متتبعات العزيزات، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. كنتمنى البنات تشجعوا الصناعة التقليدية ديال المغرب اللي ما شاء الله تبارك الرحمن. الصناعة التقليدية لا في الجليلبات ولا في القفيطنات ولا في التكشيطه المغربية. كنتمنى البنات ما تنساونيش بتفعيل الجرس واشتركوا اللي ما مشتركش في القناة باش اي حاجة جديدة توصلوا بها. وما تنساونيش البنات عفاكم ال like فضلا وليس امرا وتعليق محفز. اليوم جبت لكم قفيطنات اللي بالكريبه البنات، مخدومين بالراندا ما شاء الله تبارك الرحمن، ومخدومين البنات بعين وعقده حتى لتحت، يعني شكيلات مختلفين، وفيهم البنات الطرز الرباطي والتنبات، شي حاجة البنات اللي بالايد ما شاء الله تبارك الرحمن، كيجيو هماويين، وفيهم البنات جميع اللوينات. كنتمنى البنات تدخلوا القناة ديالي، راه فيها فيديوهات اللي رائعين البنات. كنحط لكم هنا موديلات، يعني فيديوهات قصار، يعني الفيديو كامل كنحط لكم في القناة، يعني كيكونوا موديلات مختلفين، لوينات مختلفين. كنتمنى تدخلوا القناة، راه فيها موديلات اللي رائعين. راه كنقول لكم دائما عند اتيلي الدريهم دائما الجديد. اليوم ما شاء الله قفيطنات اللي كيجيو هماويين كما قلت لكم البنات، الخياطة بالايد ما شاء الله، الطرز الرباطي.